بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العظيم. اليوم 22 من شهر رمضان المبارك لعام 1446 هجري. ما زلنا مستمرين في مؤسسة أحباء غزة ماليزيا بحملاتنا الإغاثية ومد يد العون لنصرة أهلنا في قطاع غزة. وفي هذه الأيام العصيبة الذي يمر به أهلنا في قطاع غزة، نقوم اليوم بتجهيز تكية الطعام لتوزيعها على الأسر النازحة والمتضررة في أحد أحياء شمال قطاع غزة. نسأل الله العلي القدير أن يبارك في مال وعطاء كل من له سهم في هذا العمل المبارك، وأن يجزيه الله خير الجزاء، كما نسأل الله أن يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.